اخر ساعات بالبيت راح يطلع يتوكل للحج. سالم غانم. ودير بالكم بيناتكم، ودير بالكم بالخصوص على رحومي وزيون. يا شنو الحظ زوين الشايله؟ كان حي زوين صغيرون. اي والله صغيرون. كم فلس هذا حطني بجيبي. كان انت تطي مو هو يعطيك. هذا انا ريال دار احتوي اخوان ما يدارون. حسيت اياها دويه زوين ما خلنا. حج مبروك. حج مبروك. ذنب مغفور بعد، ذنب مغفور سعيد. ما عليك. ابويا كافي كافي. عنده كافي. زين اقول لك، زين انت ابوي ماخذ عراقي المن؟ هو ابوي كافي يحتاج، ما تحتاج. ها؟ المطار المطار. بالمطار. بالمطار. زين انت زين ابويا. لا لا، اقول لك شو، انت وصيت بزيوني. اي والله. هم زلم الحمد لله وشكر، انا ما وصيت بيه ليش؟ زين انت بسلامه، يوم الجمعة تابعتني. اي بس ما يخالف، غيرهم لازم توصيهم. غير توصينا على الحجية. هي قبل لا يوصل هو يدري بيجي رايح هناك. تجيني هناك يمي ان شاء الله. مسكين يعني. وصى علي زوين، ترى شيء يشلع قلبي. زوين ابوي مد ايده. انا راح اروح، انا تعطيني كروات تعطيني. ساعة مبروك.